عرفتي شنو؟ اليوم الجمعه، جالسة كندعي على دنيا، بقيت كنقول يا ربي يا ربي طلق السراحه يا سيدي، يا ربي يا ربي يا ربي يجي شي عفو، يا ربي تخرج وتفرح بنيتاتها في هاد العواشر يا سيدي ربي. بقيت كنطلب كنطلب كنطلب، بصح نيت كنطلب. عرفتي وكاين الريح، الشتا ان شاء الله غطيح اليوم. عرفتي كنقول يا ربي كيما غتفرحنا اليوم بهاد الشتيوه، يا ربي فرحنا بالخروج ديال الدنيا باطمه يا ربي. تخيلوا معايا الشتا اليوم ان شاء الله طيح ياكو، ويجي عاوتاني الفرحة ديال الدنيا باطمه، يقول لنا عرفتي هو يقول لي راسي، قال لي عرفتي شنو غديري سيناتي، تغطاي اول ما غتفيقي غتلقاي غتسمعي انني الدنيا باطمه خرجات. حق الله عرفتي اول ما غنسمع انا هادي خرجات، عرفتي شنو غنطير لمراكش انا بعدا، حيت هي راه في الحبس ديال مراكش، غنمشي لمراكش نمشي نتعرض لاختي دنيا باطمه. يا ربي طلق الصراحة يا ربي في هذا النهار ديال الجمعة، في هذا النهار الكبير اللي كلشي كيصلي فيه، يا ربي يا ربي طلق الصراحة ديال هاد السيدة يا سيدي، يا ربي يا ربي رجع لعائلتها ورجع لبنيتاتها يا ربي يا سيدي يا ربي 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 ما تطلق الصراحة يا ربي. والله النهار كبير هذا، كيقول النهار كبير هذا كان حنا ملي غادي نسمعوا انني خرجت الدنيا سي حزينة، وحق الله سي الحزن راه باين ليا نيت في وجهي، سي كلشي كيقولها ليا. دابا راه كنهضر سي راه الدموع باغيين يخرجوا ليا من عيني والله. والله ما كرهتش، ما صراحة ما كرهتش الناس ونفيق ويقولوا لي راه الدنيا خرجات. عرفتي شنو غندير؟ غنمشي ندير الملوي ونمشي نصدقو عليها ان شاء الله، باش ربي باش يطلق الصراحة ان شاء الله يا رب في اقرب وقت في هاد العواشر يا ربي يا ربي يا ربي ما رجع لبناتها يا رب. عرفتي بناتها وقفوا في وقطعوا ليا النص في قلبي بناتها الصراحة، بنات مازالين صغار. الله يفكو حالها يا ربي. شنو غنقول؟ دعيو راه اليوم الجمعة، بقاو دعيو معاها عافاك.